اخوان السلام عليكم. كيف ما شفتوا هذه هي اللقطة ديال الهدف ديال الاتحاد يعقوب المنصور ضد الوداد الرياضي، الهدف الاول اللي كان تسجل واكدته غرفة الفار، واللاعبين ديال يعقوب منصور فرحه مشروعه سجلوا هدف. ولكن كيفاش تجا هذا الهدف؟ غادي نعاودوا نشوفوا مراجعه على هذا الهدف، واش هدف صحيح ولا يشوبه اللبس. الكره بدات من عند حارس مرمى ديال يعقوب منصور، dégagement طويل، مدافع ديال الوداد كيتدخل، وهنا الهنوري في نزال هوائي كي ترتكب في حقه خطا، هنا دفع واضح من الظهر. نفس اللقطة في نفس الماتش، نزال هوائي ما بين لاعب ديال الوداد ولاعب ديال يعقوب منصور كينتهي باعلان على ضربه خطا الحكم. هنا نفس الماتش في نفس اللقطة. المهم كيف ما كتشوفوا هو داو اصل اللقطة. رجعوا للهجمه اللي بهذا الخطا اللي دار على الهنوري تحصل الفريق ديال الاتحاد يعقوب المنصور على كره كملات بهذه الهجمة هذه وبهذا التبادل الكره ما بين اللاعبين. مشينا passe طويل، اللاعب هنا كيتدخل بالكعب على الكره وبالمرفق في وجه اللاعب مفيد. كيف ما كتشوفوا هنا المرفق ديالو مشى لوجه اللاعب مفيد، والكعب ديالو حط كره للزميل ديالو اللي غادي يناولها ليه وغادي يمشيو بها للشباك. مفيد ما فهم والو، شاد فمو، وحكام ديال الفار سدوا عينيهم والسلام.